عليكم حبايب قلب ايمي. النهارده بقى احنا في مول المحلاوي، واول حاجه داخله اسال عليها كوما الصيني.
طبعا بتاعت القهوه اللي كله بيدور عليها. بص الفلوس ازاي، بص الفنجان الصغير اللي جاي معاه ده عليه عرض ب 20 جنيه بقى. ده بقى 25 جنيه. بص جميله ازاي، دي ب 65. الوجبه اللي انت بتعملها لي الحلوه دي بكام؟ عليها جمبري وفليه ورز، صح كده؟ انت بقى بتعبي ايه بقى يا ساره؟ بابا غنوله؟ بابا غنوله ولا بابا غنوله؟ تسلم ايدك.